راح نمد لك خدمة للمبتدئين تقدر دير بها دراهم وبدون راس مال، ونزيد لك حاجة اخرى هي انه تخدمها soit راجل soit طفله. تبع معايا la vidéo حتى الاخر. الخدمة هي انك نتايا تسوق للمحتوى ولا تسوق لهذاك المنتج. كيفاش؟ وراح نجيب هذاك المنتج، تبع معايا la vidéo راح نفهمك. هي انك نتايا تروح لل marché ولا الحومه اللي قدامكم، تروح عندهم اللي يبيع les Adidas، اللي يبيع حوايج الطفله، اللي يبيع الماكياج، يبيع الصيكان، يبيع المخايد، يبيع بزاف صوالح. l'essentiel تروح ليه وانت تكون عندك page انستغرام، page فيسبوك، page تيك توك، اي page، l'essentiel تكون تعرف تسوق، يكون page شوية طالعه. ممكن لهنا تروح ليه تقول له انا يعني حاب نسوق ال produit ديالك، est-ce que تسمح لي نصور ال produit ديالك ونحطه عندي وانا نبيع لك وانا نجيب لك les clients وانت يا تعطيني عموله. ما كاش انسان اللي ما يوافقش على هذه الامور، parce que vrai انت راح تجيب له الزبون، راح تجيب له مبيعه، باينة بلي راح يوافق، يقول لك صور واي حاجة تحتاجها عيط لي في التليفون. donc ان هنا راح تستغل الفرصه، راح تصور، راح دير كل شيء اللي عليك وراح تحطهم تبوستيهم عندك في الانستغرام ولا في الفيسبوك. وهنايا عندك حاجه، soit انك تكون عندك محتوى تقدر تبيع للناس، فاميلتك، داركم، صحابك، ولا عندك طريقه اذا عندك راس مال 300 mille، 400 mille، ولا تقدر دير sponsor باش تجيب اكثر الزبائن، وهذاك السيد راح يفرح بك وراح يخليك تخدم معاه ويزيد لك في العمولة ويقول لك مرحبا بك. donc هذه هي الخدمة اللي نقدر نقدمها لكم، تقدروا تبداو بها اي مجال. وطاقي صاحبك حاب يبدا ما عرفتش كيفاش يبدا، طاقية قول له اني جبت لك خدمة تقدر تبداها. ما تنساش t'enregistrer الفيديو هذايا، نتلاقاو فيديو جديده. abonnez، j'aime، السلام عليكم.